अमल में जिसके सुन्नत बोलती है वो मेरा है, रिसालत बोलती है और कलामुल्लाह को पढ़कर तो देखो मेरे आका की सीरत बोलती है। कलाम इलाही की तलावत के लिए मैं गुजारिश कर रहा हूँ मोहतरम जनाब कारी रहमतुल्लाह साहब इरफानी मोहतमिम वबानी मदरसा इरफानिया दारुल क़िरात बागी मऊ इम्मा इलाहाबाद। 15 मिनट आपकी तलावत कलाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله
وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك
إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.